هبة الرحمن، تفضلي حبيبتي كلمة. نشكر الأسرة تاعي الأولى اللي حققت لي الرغبة تاعي، وتاني المدرب تاعنا اللي وقف معنا وحقق لنا واش حابين تاني. الله يبارك وإن عليك. شاء الله نحقق واش حابة كامل. باذن الله، باذن الله حبيبتي، شكرا جزيلا. واكيد الوالد شجعك بزاف، سيد كمال. أكيد. واش تقول له اليوم؟ قل له شكرا على اللي شجعتيني ندخل رياضة الجيدو، وهذا كامل كان بفضلك، وتاني la famille كانت معايا، كانوا ديما يشجعوني. طيب، رياضة الجيدو بالنسبة يعني للمرأة والطفلة، يعني الأنثى، حاجة إضافة لكم انتم، صح؟ ما تخافش برا بزاف، شجاعة. حاجة مليحة. طيب، صراحة كيف تحسوا؟ شوفوا الريهام حس وأداء. حاجة تفيدني. تفيدك. تعجبني. عندك أكثر، ربما فيك أكثر شجاعة، قوة. نعم. صح؟ راحتك الخوف شوية عندك.